ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وضع مأساوي يا جماعة الخير، نزوح تحت إطلاق النار في هذه اللحظات، يعني نزوح تحت إطلاق النار، لا يوجد أي رحمة.